شو؟ يلا ثانية بس. اوكي 3 2 1 اكشن. أنا السركيس وهيدا عالمي. اسمي سركيس جولفيان. أنا فول تايم دي جي سلاش كولاج ارتست collector of all kind of vintage magazines photo collector وميوزك كل شيء خاصه بالارت و I like to upcycle. على فكرة في عندي صور حلوة. إذا شوف شغلة حلوة بتنعاز أو تركب معي بالارت وورك ما اخدها يعني. It's not hoarding يعني it's not بس إنه بجمع بس تجمع. من أنا وصغير يعني كنت دايماً في هالاندفاع إنه تعبر عن حالي، بس كان دايماً تختلف الطرق. كنت جرب أكتب، رجعت عملت شوية ميوزك برودكشن، رجعت عملت ليدر كرافتنج. ليك إذا بدك تقول دايماً كان في عطش ل سوريل وورلد، للعالم يلي وراء يلي عم نشوفهم، بس كل مرة كنت عم برويها بشي طريقة. في فترات رويتها بطرق بشعة إن كانت الكول اند سو اون، يعني فكرت إنه رح توصلني لهدف معين بس طلعت لا، عم بتدمرني يعني. ب 2001 رحت زيارة على أرمينيا، رحت مع رفيقي. فورشنتلي أخذني على المتحف اللي هو بيت الدايركتور سيرجي باراجانوف. ما كنت أعرف عنه شيء أنا، وأول شيء تعرفت عليه هو ببيته يعني. It was very inspirational for me. كتير حسيت إنه هيدا العالم تبعي. وهنيك شفت حلم كان إنه باراجانوف معي، وصار يقول لي إنه فيك تعمل هيك شيء ب your own material. كانت هيديك الفترة إنه ما كنت عم بعبر عن حالي بشيء يعني، ما كنت عم بعمل شيء، بس إنه بشتغل دي جيينج وجمع أغراض. بعد هاي الحادثة بشي 12 سنة كنت ببيت أهلي لمرتي، وكان في قدامي صورة سانت ريتا اللي هي أمها شغلتها. رجعت ذكرت الحلم بمتحف باراجانوف، ونتيجة هي كانت هاي أول قطعة بروكن بريدج. في أنا أعطيك العنوان وأنت تتخيل كيف ما بدك من خلال الاليمنتس موجودة باللوحة يعني. I'm very chaotic. بالنسبة لإلي الكايوس هي الموجود، بس إنه محلات بتصير سيستماتيك ومحلات بتصير not systematic. بالآرت ما في perfection يعني. أنت اللي عم تحسه تحطه وخلص، بس تيجي تتركبها هي بتركب لحالها، ما بتيجي بفورس، ما في شيء بالغلط. الكولاج unfortunately ما عنده اودينس كتير هون بلبنان. بيلاقوا الكولاج منه شيء جدي يعني مثل غير شغلات، بس it's a result of my imagination يعني. بتعرف هاللونا بارك اللي على المعزة؟ هونيك نهار أخذوني أنا وصغير يعني، كان في لعبة حصان في فرد بدك تقوز نيتيف. ليه؟ ما غطت هيدي الفكرة إنه من أنا وصغير وصلت معي للكاركتر إنه خليني أخلق هيدا الهولي كاوبوي اللي ما بيقتل نيتيف. It's a persona, it's a character يعني، ما في شيء extraordinary about it، بس إنه براسي وأطلع على البايسكل وأبرم بهالبرش حمود هالعوينات وهالشابو يعرفوني هيك، وأطلع برا بقى هيدا الكاوبوي خيي يلم أغراض ويركب. هاي عم نحكي ب 2016 17، كانت بعدها برج حمود أكتر أرتستيك.
كان بتلاقي more vintage shops، كنت بتلاقي more libraries، كان في أكتر music shops و musicians وهيك. هلا في أنجب بينعدوا كم محل. Everything is inspirational for me بهالمنطقة. إن كانت العجقة، صوت الموتويات، diversity of people diversity of the choices والتيست، كله inspirational وكله بيأثر على الكولاج تبعي. تلاقي اللي بدك اياه واصوات اللي بدك اياه، حتى لو فيك تضم صوتك على صوتهم عشان توقف لما تعمل توصل محل خلص بتقول خيي خلص ما بقى بدي اعمل، بس انت حاطط هدف، ما في خطوة بدك تعملها الا ما تواجه الخوف منها. يعني هي ليك بتصير شغلتين بهالحياة، يا بتصير ذهبة مع الريح أو بتصير حصان طروادة. طالما عم بتقاوم، طالما يعني you're doing good.